أعزائي المتتبعين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتكم أساسيات اللغة العربية، التي تقدم لكم طيلة هذا الأسبوع برنامجا مكثفا للتدرب على إعداد جدادات اللغة العربية للمستوى الابتدائي. وكنا قد رأينا أمس الحصة الأولى من هذا البرنامج، والتي تتعلق بكيفية إعداد جدادة القراءة لجميع المستويات. واليوم بحول الله سوف نتناول الحصة الثانية، والتي تتعلق بكيفية إعداد جدادة التراكيب لجميع المستويات. وأبشركم أعزائي أنكم إذا تابعتم معي هذه الحصة بشكل دقيق ومركز فسوف تتمكنون في النهاية من إعداد جدادة التراكيب لجميع المستويات بما فيها الرابع والخامس والسادس، يعني جميع المستويات. وهكذا ستكونون قد انتهيتم من مسألة التراكيب في المستويات الابتدائية بأكملها. ما عليكم إلا أن تتابعوا معي بشكل مركز ودقيق. إذن أعزائي، اليوم مع جدادة التراكيب لجميع مستويات الابتدائي، وأعيد وأكرر جميع مستويات الابتدائي وأعرف ما أقول، لذلك تابعوا معي جيدا وبشكل مركز. لماذا أقول جميع المستويات؟ للسبب الآتي. لاحظوا معي السنة الثالثة. في السنة الثالثة ليس هناك أي ظواهر لغوية، فلاحظوا الظواهر اللغوية ليست عندنا في المقرر للسنة الثالثة من التعليم الابتدائي، يعني ليس عندنا لا تراكيب ولا صرف وتحويل ولا إملاء، وبالتالي ليس هناك هذه الظواهر في المستوى الثاني والمستوى الأول. يبقى فقط المستوى الرابع والمستوى الخامس والمستوى السادس، يعني 3 مستويات التي تتعلق بالظواهر اللغوية. ولاحظوا معي مثلا المستوى الرابع كذلك عندنا ظواهر لغوية، الصرف والتحويل والتراكيب والإملاء، يعني هذه الظواهر اللغوية تبدأ من المستوى الرابع، والمستوى الخامس كذلك والسادس. لاحظوا معي جيدا المستوى الخامس والسادس، الصرف والتحويل والتراكيب والإملاء عندنا في هذه المستويات. إذن 3 مستويات فقط التي سوف تهتم بهذه الظواهر اللغوية. وفي هذه الحصة سوف نتناول الطريقة الأمثل والطريقة التقنية الجيدة لإعداد جدادة التراكيب للمستوى الرابع والخامس والسادس بشكل مختصر جدا. تابعوا معي جيدا أعزائي. إذن مع جدادة التراكيب للمستوى الرابع، كيف نعد جدادة التراكيب للمستوى الرابع؟ نذكر أولا بأن الجدادة كما قلنا في الحصة الماضية تتكون من جزئين أساسيين: رأسية الجدادة وجسد الجدادة في الأسفل كما يمكن أن نسميه. إذن رأسية الجدادة بالنسبة للتراكيب للمستوى الرابع تكون على هذا الشكل. لاحظوا معي عندنا هنا المستوى الرابع، المادة اللغة العربية، المكون، تراكيب، الوحدة الأولى. إذن هذه تفاصيل تقنية. الأسبوع الأول من الوحدة، عناصر عنوان النص، عفوا هنا ليس عنوان النص يعني عنوان الدرس، عناصر الجملة الفعلية مثلا. هنا وضعت عنوانا بشكل اعتباطي. الحصة الأولى والثانية. إذا انتبهوا معي جيدا. بالنسبة للتراكيب للمستوى الرابع عندنا جدادة واحدة فيها حصتين، يعني ندمج حصتين 2 في جدادة واحدة بمراحلها المتعددة. المدة 30 دقيقة لكل حصة، وبعد ذلك الأهداف. إذا الأهداف لاحظوا معي. أهداف أولا تعرف الظاهرة التركيبية ونسميها باسمها، يعني نسمي الظاهرة التركيبية. مثلا عندنا هنا عناصر الجملة الفعلية، نقول تعرف عناصر الجملة الفعلية واستنتاجها. استثمار هذه الظاهرة التركيبية في الإنتاج الشفهي والكتابي، كذلك هذه الظاهرة نعوضها بالعنوان الذي يكون عندنا هنا: استثمار مثلا عناصر الجملة الفعلية في الإنتاج الشفهي والكتابي، تحسين الأداء التواصلي كتابيا وشفهيا. هذه الأهداف الثلاثة يجب أن تحفظوها بشكل مباشر، حتى تضعوها دائما في الجدادة الخاصة بالتراكيب للمستوى الرابع. من أين نأتي بهذه الأهداف؟ كما قلت لكم في الحصة الماضية، الأهداف نأخذها من المنهاج الدراسي، من المنهاج المنقح الجديد. إذا لاحظوا معي بالنسبة للمستوى الرابع، تهدف الظواهر اللغوية المدروسة إلى أن يتعرف المتعلم الظواهر التركيبية والصرفية والإملائية المقررة. الهدف الأول الذي وضعنا: يستثمر القواعد اللغوية أثناء الإنجاز بين إنجازين الشفهي والكتابي، يعني استثمار القواعد كما رأينا في الهدف الثاني، وتحسين الأداء التواصلي شفهيا وكتابيا كما رأينا في الهدف الثالث. إذا هذه الأهداف الثلاثة يجب أن تحفظها، ليس لا أكثر. إذا عندما تحفظها عندها يمكن أن
إذا نعود إلى الجدادة. إذا هذه رأسية الجدادة التي يجب أن تحفظ هكذا بشكل تقني. بعد ذلك نمر إلى جسد الجدادة أو الجزء الأهم من الجدادة. هذه الجدادة لاحظوا معي هنا عندنا المراحل والأنشطة التعليمية التعلمية كما رأينا سابقا، ويمكن أن نضيف هنا الوسائل الديداكتيكية المستعملة في كل حصة من الحصص، في كل مرحلة من المراحل عفوا. إذا المراحل التي يجب أن تحفظها كذلك هي وضعية الانطلاق. أولا وضعية الانطلاق هي الوضعية التي ينطلق منها الأستاذ لكي يدخل تلاميذه في هذا الدرس، يعني عناصر الجملة الفعلية. هنا يمكن أن تكون أسئلة شفهية، يمكن أن تكون مثلا ماذا تعرفون مثلا عن الجمل في اللغة العربية، ماذا تعرفون عن الكلمات، هل الكلمات أفعال أم أسماء؟ إذا أفعال إذا هل هناك جمل مثلا تتكون من الأفعال فقط، هل هناك جمل تتكون من الاسم والفعل وكذا وما إلى، يدخلهم يعني يهيئهم بطريقة من الطرق لكي يدخلوا إلى هذا الدرس. الثانية الملاحظة والاستكشاف. هنا ينطلق من وضعية الانطلاق ويبدأ المتعلم يبدأ في ملاحظة تلك الشواهد التي يقدمها المدرس على السبورة، وملاحظة تلك الأفعال، تلك الأسماء، تلك الجمل، يعني حسب نوع الدرس. وبعد ذلك الاستكشاف، يعني هنا استكشاف تلك الجمل وتلك تلك الشواهد التي يقدمها الأستاذ. وبعد الاستكشاف تأتي التحليل، يعني تحليل هذه الشواهد. لماذا مثلا هذه الجملة مثلا بدأت بالفعل وهذه بدأت بالاسم مثلا؟ لماذا هناك فعل وهناك يعني يحتاج إلى كلمة أخرى لكي تتمم معناه مثلا، لكي نجد مثلا إذا هناك مجموعة من الأشياء التي يمكن أن نحللها انطلاقا من الملاحظة والاستكشاف. بعد التحليل، تحليل لهذه الظواهر التي تتعلق بالنص بالدرس، الاستنتاج. يأتي الاستنتاج، يعني استنتاج القاعدة. هنا القاعدة والاستخلاص، مثلا عناصر الجملة الاسمية الفعلية، هنا نكتب الاستنتاج. عناصر الجملة الفعلية 3، وهي الفعل وهو الحدث الواقع في الجملة، والفاعل وهو الذي يقوم بهذا الفعل، والمفعول به الذي قد يكون وقد لا يكون وإلى ذلك. يعني هنا الاستنتاج الذي يكون في الكتاب المدرسي نكتبه هنا، الاستنتاج الذي سنحصل عليه انطلاقا من الدرس. ثم التطبيق. هنا لاحظوا معي التطبيق يكون شفهي أولا ثم تطبيق كتابي. هنا التفاصيل، هنا يمكن أن نكتب يقوم الأستاذ بطرح بعض الأسئلة مثلا لتقويم هذه الأنشطة السابقة وما إلى ذلك. ثم تطبيق كتابي على مستوى الدفتر. ثم تصحيح هذا التطبيق وتصحيح هذه الأنشطة الكتابية. إذا أعزائي هذه هي العناصر. يمكن أن نقول بأن هذه الجدادة هذه تنقسم إلى قسمين، يعني الحصة الأولى والحصة الثانية. أين تنتهي الحصة الأولى؟ ما هي المرحلة التي تنهي الحصة الأولى، وما هي المرحلة التي تنهي الحصة الثانية؟ وضعية الانطلاق، الملاحظة والاستكشاف والتحليل هنا والاستنتاج عفوا، هذه هي المرحلة الأولى. إذا هذه الحصة الأولى عفوا. إذا هذه الحصة الأولى، والحصة الثانية تبقى للتطبيق والتصحيح فقط. إذا لاحظوا معي هذه هي الحصة الأولى وهذه هي الحصة الثانية. يعني الحصة الأولى تبدأ بوضعية الانطلاق والملاحظة والاستكشاف والتحليل والاستنتاج وتطبيق شفهي، عفوا تطبيق شفهي، هنا تطبيق شفهي فقط. في الحصة الثانية نبدأ مباشرة بالتذكير ووضع تذكير بهذه الظاهرة التي رأينا وما إلى ذلك. ثم نبدأ بالتطبيق المباشر على مستوى الضفات، يعني تطبيق كتابي وأنشطة كتابية، ونقوم بالتصحيح. هنا التصحيح يكون تصحيح جماعي على السبورة، ثم تصحيح فردي على مستوى الدفاتر التلاميذ يقوم به التلاميذ. أعزائي أنا الآن أعطيتكم يعني الخريطة التي يمكن أن تتبعوا لكي تملؤوا ما في الوسط. هنا يمكن أن تذهبوا إلى الجدادات المهيئة سلفا وتقرؤون طرق وآليات يعني تنفيذ وأجراءات هذه المراحل. أنا أعطيتكم بشكل عام الجدادة التي تتعلق بالتراكيب في المستوى الرابع. إذا هذا بالنسبة للمستوى الرابع. الآن ننطلق إلى جدولة التراكيب المتعلقة بالمستوى الخامس والسادس. أعزائي بالنسبة للمستوى الخامس والسادس هناك جدادة تتعلق بالحصة الأولى وجدادة تتعلق بالحصة الثانية. إذا بالنسبة للحصة الأولى تكون جدادتها كما يلي. أولا وكما نعرف دائما الجداد تنقسم إلى قسمين، الرأسية ثم جسد الجدادة أو المرحلة الثانية أو الجزء الثاني. إذا الجدادة رأسية الجدادة
تتكون من المستوى كما قلنا الماده اللغه العربيه، المكون، التراكيب، الوحده الاولى، ثم بعد ذلك الاسبوع الاول من الوحده، العنوان، الافعال الخمسه او اي درس من الدروس التي تتعلق بالتراكيب. الحصه الاولى، انتبهوا هنا نتكلم عن الحصه الاولى، المده 30 دقيقه. 30 دقيقه في هذا المنهاج، في المنهاج الجديد دروس الظواهر اللغويه كلها 30 دقيقه في جميع المستويات، الرابع والخامس والسادس كلها التراكيب وصرف التحويل والإملاء كلها 30 دقيقة لكل حصة. إذا عندنا الحصة الأولى هنا المدة 30 دقيقة. وبعد ذلك الأهداف كما هي في المستوى الرابع، إذا تعرف الظاهرة التركيبية ونسميها باسمها واستنتاجها، يعني تعرف الظاهرة التركيبية، تعرف الأفعال الخمسة واستنتاج هذه، واستنتاج ما يتعلق بالافعال الخمسه، استنتاج القاعده وما الى ذلك. التمكن من القاعده والاستنتاج الخاص بهذه الظاهره، يعني التمكن من القاعده وفهمها وما الى ذلك. ثم استثمار هذه الظاهره التركيبيه في الانتاج الشفهي والكتابي. هذه الاهداف الثلاثه يجب ان تحفظ بالنسبه للحصه الاولى والمتعلقه بالمستوى السادس. اذا هذا لا نقاش فيه، هذا الجزء التقني لا نقاش فيه. بعد ذلك الجزء الثاني وهي المراحل، ثم الأنشطة التعليمية التعلمية والوسائل الديداكتيكية التي يمكن أن نضيف. إذا المراحل المتعلقة بالحصة الأولى في التراكيب، أولا وضعية الانطلاق. دائما أعزائي في الجدادة تنطلق بوضعية الانطلاق أو التهيئة أو التذكير. هذه هي الوضعية التي نبدأ بها، دائما ندخل التلاميذ إلى الموضوع بوضعية من الوضعيات. إذا هنا بالنسبة للأفعال الخمسة مثلا، الأستاذ مثلا هنا يطرح مثلا ماذا تعرفون عن الأفعال، ماذا تعرفون عن كذا، يمكن أن يضع جملتين أو 3 جمل في السبورة، يطلب من التلاميذ أين الجملة الاسمية، أين الجملة الفعلية، مما تكون هذه الجملة، لماذا جاء هذا الفعل مرفوعا، لماذا جاء منصوبا، لماذا جاء هنا ينتهي بالواو وألف وما إلى ذلك. ثم يبدأ لكي يهيئهم للمرحلة الثانية، وهي مرحلة قراءة نص الانطلاق واستخراج الشواهد. إذا قراءة نص الانطلاق، النص الذي يكون عندنا هو النص الوظيفي الذي يعتبر الأصل لهذه الدروس المتعلقة بالظواهر التركيبية. إذا قراءة هذا النص واستخراج الشواهد، استخراج الشواهد المتعلقة بالأفعال الخمسة، الشواهد التي تكون عندنا ملونة بالأحمر أو ما إلى ذلك. ثم نخرج هذه الظواهر ونبدأ في مناقشتها مع التلاميذ. إذا هي استخراج الشواهد. بعد ذلك يأتي استخراج الظاهرة من هذا النص، واستخراج الافعال المتعلقه بهذه الظاهره، الافعال الخمسه مثلا، ونكتبها وما الى ذلك. ثم نبدا في النقاش، ثم ملاحظه واستكشاف. فنبدا نطرح اسئله على التلاميذ وما الى ذلك لاستكشاف تلك الظاهره واستنتاجها في الاخير، تحليل هذه الاستكشافات التي استكشفنا من خلال وضعيه الانطلاق، من خلال نص الانطلاق، ثم تحليل واستنتاج. الاستنتاج كما قلت أعزائي هو القاعدة أو الاستنتاج الذي نضعه في الدفاتر. يعني مثلا الأفعال الخمسة، ما هي الأفعال الخمسة؟ الأفعال الخمسة هي كل فعل مضارع اتصلت به مثلا واو الجماعة وألف الاثنين وما إلى ذلك. إذا بعد ذلك تحليل واستنتاج. إذا قلنا نستنتج، ثم المرحلة الأخيرة تطبيق شفهي. إذا انتبهوا معي، هنا لم نصل إلى التطبيق الكتابي. التطبيق الشفهي فقط يكون تطبيق مصغر جدا يتعلق بالمراحل التي سبقت. أعزائي هذه هي المراحل الأساسية للمستوى السادس في الحصة الأولى من التراكيب. انتبهوا جيدا، إذا هذه الأشياء يجب أن تحفظ. الباقي هنا يملأ كما شرحت شفويا، ولكي تتمكنوا من ملئه بشكل جيد يجب عليكم أن تذهبوا إلى الجدادات المعدة سلفا وتقرأوها وتعرفون كيف تطرح الأسئلة وكيف تبنى الظواهر وما إلى ذلك. ننطلق إلى الحصة الثانية من التراكيب، المستوى الخامس والسادس دائما. إذا بشكل عام كما قلنا الجدادة تنقسم إلى قسمين بدون أن نعيد. إذا نفس العناصر فقط هنا الحصة الثانية، وهنا الأهداف التعليمية تبقى كما هي. تعرف الظاهرات، تمكن من القاعدة، استثمار هذه الظاهرة التركيبية في الإنتاج. فقط في الحصة الأولى يعني حققنا هذين الهدفين، تعرف الظاهرة والتمكن من القاعدة والاستنتاج الخاص بها. وفي هذه الحصة سوف نتمكن من استثمار هذه الظاهرة التركيبية في الإنتاج الشفهي والكتابي. إذا المراحل بالنسبة للحصة الثانية، المراحل أولا تهيئة وتذكير. إذا نذكر بالظاهرة التي رأينا ونطرح حولها أسئلة ونتأكد من هل أن التلاميذ يعني استطاعوا أن يحفظوا ذلك الاستنتاج وأن يستوعبوه وما إلى ذلك. ثم بعد ذلك الاستثمار، يعني الأنشطة الكتابية التي تكتب في السبورة وينقلها التلاميذ أو تنقل من الكتاب المدرسي مباشرة على دفاتر التلاميذ. بعد ذلك
تصحيح الأنشطة. التصحيح هنا يكون تصحيح شفهي، تصحيح شفهي بالنسبة للأنشطة الشفهية، وتصحيح كتابي على السبورة، ثم تصحيح على مستوى دفاتر التلاميذ المتعلق بالتلاميذ أنفسهم. إذا وبعد ذلك تقويم ودعم، يعني تقويم لكل هذه الظاهرة التركيبية التي رأينا ولكل المراحل التي سبقت، والوقوف على مناطات الخلل الممكنة والمتواجدة على مستوى دفاتر التلاميذ وعلى مستوى أفهامهم وما إلى ذلك. وأخيرا أنشطة الإغناء، يعني تكون هذه في المنزل، يعني يطلب الأستاذ من المتعلمين تهيئة الدرس المقبل ويعطيهم بعض الأنشطة وما إلى ذلك لإغناء هذا الدرس وللاستعداد للدرس المقبل. إذا أعزائي بخلاصة وباختصار، هذه هي التركيبة أو هذا هو النموذج الأساسي لكي ننشئ هذه الجدادة بالنسبة للتراكيب للمستوى الرابع والخامس والسادس. إذا هذه هي المسائل التي تتعلق بدرس بجدادة التراكيب. إذا أعزائي أتمنى لكم تمام الإفادة من هذا الفيديو، ولا تنسوا أعزائي لكي تستفيدوا أكثر ابحثوا عن جدادات التراكيب لكي تعرفوا التفاصيل التي تتعلق بهذه الجدادات على مستوى تنزيل وأجراءات تلك المراحل التي قلنا. أعزائي لا تنسوا أن تضعوا لنا تعليقاتكم أسفل الفيديو لكي نتمكن من التفاعل بشكل جيد حول هذه المادة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.